السلام عليكم. الو. السلام عليكم. معانا السي الفخي ندير الزيف. باغا تزوج ياك؟ ايا سي. مرحبا. بسم الله. فين هذيك الفنيجه؟ مزيان. صافي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. دراسي بقى مزيان. قيسه طالعه معايا انتيا. طلعت معاك ثانية ونزلت. اشنو درتي في الثانية؟ connexion ما كانتش عندي. هاكاك مزيان. باغا تزوجي انت ياك؟ ان شاء الله. مستعدة؟ مستعدة. مستعدة مسحوره. تدخلي لهاد المغامرة؟ الا سهل الله. كان عندي واحد هو صافي. صافي. اشنو سميتك؟ فدوى. فدوى. فدوى شحال في عمرك؟ 31. فدوى 31 عام. فين ساكنة فدوى؟ خميسات. خميسات. خميسات بلد العلم والعلماء. ربي يخليك. تبارك الله. خميسات. فدوى 31 عام خميسات. اشنو فايته مزوجه؟ ما عمرك ما تزوجتي؟ مطلقه. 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 بشحال ديال الوليدات؟ ما عنديش وليدات. شحال بقيتي مزوجه؟ ماشي بزاف. شحال هذيك ماشي بزاف، بغينا نعرفوها شحال. تقريبا سنة. سنة. ما عندكش شي مرض ولا تتعاني من شي مرض ولا؟ الحمد لله. ما فوقش العقول؟ هي فقر الدم. دير فيك شلاكر. قول لي راني ولدتهم. لا راه نهضر بصح انايا. لا والله الا هضره معاك. فوق فقر لا الدم. déjà كان حملت وكان عندي وليد ولكن توفى. يعني ما العقول عنديش. العقول ما كاينش. لا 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 الحمد لله. فك فقر الدم بصح؟ والله العظيم 6.6. ما كتاكليش الخضرة واقيلا؟ كان جاني فقدان الشهية، mais دابا الحمد لله وليت كناكل الحمد لله، غدا وكنتحسن. كتري من الخضروات مزيانين. ان شاء الله. كتري من الخضروات وشربي الباربه بزاف، الباربه مزيانه. انا كناخذها. واخا ما كديري حتى شي بليه قبيحة الله يستر. بليه بالخبزه هاد الساعة الحمد لله. لطيف لطيف. قال لك السلع ولا وكال. قال لك السلع ولا وكال. كتصلي شوية، محافظة على الصلاة ديالك شوية؟ لا، الحمد لله كنصلي. الحمد لله. واخا، وهذا الراجل اللي كتبحثي عليه شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ ما بين 30 حتى 40. ما بين 30 حتى 40 عام. وشنا هي المواصفات اللي باغا في هذا الراجل؟ يكون غير ولد الناس وكيخاف الله وصافي. يعني الشرط ديالي الواحد ما نخدمش، حيت انا ملي كنت في عمري 15 سنة وانا كنخدم لحد الساعة. ملي بغيت نتزوج ما نخدمش، نخدم داري. هكاك. كيفاش بغيتي هذا الراجل؟ كيفاش بغيتيه؟ انا قلت لك يعني يكون ولد الناس ويخاف الله وما كيهمش عنده ولا ما عندوش، المهم يكون راجل وكيجيب لقمة العيش. هادشي هذا هو الشرط ديالي. انا ما كيهمنيش زعما عنده ولا ما عندوش، هو يكون ولد الناس ويخاف الله وصافي. انتيش خاسرة تربيه كبيرة مالك؟ انا طالبه على قد الحال. حيت انا على قد الحال، يعني واش نتعلق فيه نتفلق؟ مالك علاش على قد الحال انت مالك؟ مرا زينة تبارك الله، مخلقة مربيه، شنو هو لا لا تطلق؟ ما عندك حتى شي حاجة على قد الحال. انا تنشوفك تبارك الله مرا كاملة مكموله. الحمد لله. ولكن شوف، يعني حنا كنشوفوا الاخلاق هما اهم حاجة. يعني الانسان الا كان متخلق وهذا، يعني نقدروا نطلبوا واحد عنده مثلا فلوس، دار، بزاف د الحوايج، وما يقدر يكون ما كيخافش الله. واخا، هادو هما الشروط ديالك، يعني يكون انسان تيخاف الله سبحانه وتعالى. طيب، ما عنديش مشكل في شي حاجة اخرى، يعني الانسان يكون ولد الناس ويخاف الله، وبطبيعة الحال ما يكونش مبلي، هذه اهم حاجه. ما يكونش مبلي هاكاك. واخا، معنا فدوى، 31 عام، ساكنة في الخميسات، مزوجه مطلقه، ما عندهاش الاولاد، كتقلب على شي ولد الناس ما بين 30 عام و40 عام. الرجال ديال 30 و40 اللي باغيين الحلال وباغيين المعقول وباغيين بنات الناس. هاد السيدة راه بنت الناس صراحه، تقال تتبان انسانه الله يعمرها دار. بارك الله فيك. الا كان شي ولد الناس معقول، اتينا بها الظريف. الا كان شي ولد الناس هنا معقول، يكتب انا يكتب انا، طلعوه. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله، تفضل سيدي. داير السي الفقيه؟ الحمد لله. الصحيحه، كلشي مزيان؟ الله يعطيك الخير، تفضل. الله ينورك. خدم كاميرا، عقلتي ليا؟ انت هذا؟ هو هذا. بخير. والله ينورك، انت مزيان؟ الله يجازيك بخير، الله يحفظك. وهذيك النهاريه تقطعت علينا الفقيه. انت هبط ضرب دويره، هبط ضرب دويره احسن لك. السيدة راه باغا المعقوله، دير ما باغاش تفلى. حتى المرة الاخرى تكون شي وحده باغا تفلى ونطلعك، شي وحده باغا تفلى ونطلعو نضحكو كاملين، نتفلاو كاملين، نضحكو وسير نمشيو بحالنا. السيدة باغا ما بغاش، حنا دابا ما تنضحكوش. بعض المرات تيكون شي واحد باغي يتفلى تنتفلى معاه، تنعرفو باغا يضحك تنضحكو ونتفلاو. ولكن ملي تطلع شي انسانه بحال هادي ولا شي انسان معقول ومربي، كنعطيو لكل واحد المستوى ديالو، اش كيليق، شنو كيليق ليه. انت دابا باغا تضحك، خليك تنبغيو نضحكو ونطلعوك. دابا السيدة باغا المعقول، الا كان راجل فعلا باغي المعقول يقول لك انا معقول ولا مهتم. الله يجازيكم بخير. السيدة راه سميتها فدوى، عندها 31 عام، ساكنة في الخميسات، مزوجه ومطلقه، ما عندهاش الوليدات، وباغا شي ولد الناس ما بين 30 عام و40 عام، ما بين 30 عام و40 عام. شكون اللي مهتم بها؟ طلع السي الحاج. اللي مهتم بها يكتب وال modérateur غادي يطلعك. السلام عليكم. عليكم السلام، كي داير؟ بخير. عزيزتي ملاك، إن أخطاء خيرنوس إله الزمن تشمل كل شيء. يجوع من لا يستحقون الجوع، ويموت من لا يستحقون الموت، ويتلقى الحب من لا يستحقون الحب. قبل 10 سنوات تقريبا أو أكثر، كنت أدرس في الصيف في جامعة معروفة في الساحل الشرقي، كرجل وحيد ينمو في ظلال الأجد أكثر مما ينمو في وجه الحياة. أسرار من الأسئلة وجدارات من الالتباس، وحيد في عالم لم يعد قائما، رجل أبدا في نقطة الصفر بين الواقع واليأس. فدوى 31 سنة في الخميسات، باغا شي ولد الناس ما بين 30 عام و 40 عام. الله يخرجنا من دار العيب لعيب. شكون اللي باغي يتزوج من هاد السيدة؟ شي ولد الناس ما بين 30 عام و 40 عام، اللي عنده اهتمام. السلام عليكم. الو، هذا راه ضربه اللقوه رحمة الله. طب في عنده مرض اللقوه هذا. طلع شي واحد اخر، طلع شي واحد اخر عنده ما بين 30 عام و 40 عام، شي واحد ما بين 30 و 40. يعني السي الفقيه، شي واحد اللي قبل عليا، يعني انا ساكنة غير في دار ديال التراب، ما عندي لا ام لا اب، يعني على باب الله، يعني واحد الانسانة البسيطة جدا، يعني الخدمة ديالي. عليكم السلام. خويا بخير؟ الله يحفظك. تفضل. كلشي بخير فقيه؟ الله يجازيك بخير. انا عايش في السويد. دير الكاميرا. Non، ما نقدرش ندير كاميرا دابا، علاش؟ حيت انا في الخدمة، تعرف. اه هكا، اييه، شنو خصنا نديرو؟ نزغرتو. شكون اللي عنده ما بين 30 عام و 40 عام وما كاينش في الخدمة وجالس في دارو ومرتاح وبوحدو وما عندوش صداع، يطلع يكتب مهتم، نطلعوه. السيدة راه باغا شي راجل ما بين 30 و 40 عام يكون معقول. يلا، شكون اللي في هذه المواصفات عنده ما بين 30 عام و 40 عام؟ الو، هذا تيدور تيدور، هذا تيدور. واخا، عطيونا شي راجل هنا ما بين 30 و 40. نهتم بفدوى، عندها 31 عام. هاد السيدة سميتها فدوى، عندها 31 عام، ساكنة في الخميسات، مزوجه ومطلقه، باغا شي راجل مهتم ما بين 30 عام و 40 عام، ما بين 30 عام و 40 عام. السلام عليكم السي فقيه. وعليكم السلام. داير فقيه؟ بخير؟ لا، انت ما عندكش 30، هبط. انا ندير كاميرا الفقيه. ما عندكش 30 عام انت، هبط، طلع اخويا بلا ما نضيعوا معاك الوقت. السلام عليكم. سلام، دير اخر كاميرا دير. وكي الفقيه؟ لاباس عليك؟ هاني؟ دير الكاميرا بعدا. مرحبا، الله صبرتي شوية غنديروا الكاميرا، مرحبا. فدوى 31 عام، ساكنة في الخميسات، كتقلب على شي ولد الناس ما بين 30 عام و 40 عام، ما بين 30 عام و 40 عام. شكون اللي مهتم بها؟ السلام عليكم الفقيه، تحياتي لك. والفقيه القواد اللي يجيب لي حويك ولا ميت. شكرا شكرا. الفقيه القواد. شكرا. دابا كيبين. شكرا شكرا، الله يتقبل، الله يتقبل. الا دار شي حاجة مزيانه الله يقبل ليه، مالو، عندناش مشكل حنا. السلام عليكم. الو الو. اكيد انت عارف، كبرتي وشفتي بزاف ديال الحوايج في حياتك. عاودي اختي النداء ديالك، عاودي. فدوى 30 سنة، كنقلب على شي ولد الناس يكون ما بين 30 حتى 40 سنة، ويكون ناوي معقول بطبيعة الحال، ويكون يخاف الله وصافي. واخا، شكون اللي عنده ما بين 30 عام و 40 عام؟ ونعاودوا اخر نداء، شكون اللي عنده ما بين 30 عام و 40 عام مهتم بهاد السيدة فدوى، 31 عام، ساكنة في الخميسات، مزوجه ومطلقه، كتقلب على شي ولد الناس ما بين 30 عام و 40 عام؟ الو، السلام عليكم. الو، هبط اخويا، طلع شي واحد اخر، طلع. اللي عنده ما بين 30 عام و 40 عام. هاد السيدة هادي راه ما طالعه باغا تفسد، ما طالعه باغا تصاحب، ما طالعه باغا الزلال، ما باغا حتى حاجه، باغا شي راجل الحلال. السيدة بحجابها محترمه، كلامها محترم، ما قالت حتى شي كلمة د العيب، كتقلب على راجل معقول. حنا هنا كنقلبوا على ناس معقولين، ما عندناش مشكل. اللي بغى يطلع يسبنا والله ما نجاوبو، ما نجاوبوش وما نجاوبوش. علاش ما مساليش بحال هاد الحوتالات هادو؟ قررت ما بقى نجاوب حد. علاش؟ ايصدع الراس. السلام عليكم. اللي ما مربيش راه ما مربيش، اش تربي انت؟ السلام عليكم. الو. السلام عليكم خويا، دير الكاميرا ديالك. اني كنعمل كاميرا، استنى استنى غير دقيقة. السلام عليكم. هبط، ما عندك لا réseau لا والو، انت باين ما عندك 30 عام، باقي وليد صغير، انت خص مازال يدور يقلب باش يربيك. عاودي اختي النداء ديالك، عاودي عاودي اخر مرة. فدوى، 31 سنة، مدينة الخميسات، كنقلب على شي ولد الناس يكون ما بين 30 حتى 40 سنة، ويكون ولد الناس، ما كيهمش يكون عنده ولا ما عندوش، المهم يكون يخاف الله فقط، صافي. واخا، اخر نداء، طلع اخويا اللي مهتم بفدوى 31 عام في الخميسات يكتب لي. طلع اخويا. السلام عليكم خويا، مهتم بهاد السيدة؟ ان شاء الله. شحال في عمرك؟ 32 سنة. يلا دير الكاميرا خويا. استنى بلاش نلبس عليها شي حاجة في. شكرا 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 اختي، الله يسهل عليك، الله يوفقك، الله يعاونك اختي، تحياتي تحياتي. امين، شكرا. السلام عليكم. الو. ما كنبقى نتفرج فيك وكنسهر معك من الاول حتى الاخر، وصراحة الله تغلبت بزاف، لان بنتي ما بقى لها والو تعمل العملية، وانا مني راجل مني مراة، يعني كندير جميع المجهودات على قبل ولادي، وكنتمنى يا ربي الحبيب غير تساعد معايا غير شي شوية، الله يرحم بك الوالدين. باش غنساعد معاك وانا ما تنشوفكش الشوفان. واخا انا غادي نعمل الكاميرا، انا دابا غنعمل الكاميرا. واخا. السلام عليكم. السلام، مرحبا. نعم تفضلي، شنو المطلوب؟ انا عندي جوج بنيتات، وحده عندها 15 عام، وحده عندها 15 عام، وحده عندها 7 سنين، والزوج ديالي دابا يا عام باش توفى وخلاهم ليا، وانا يعني غلبني الزمان بزاف وتعرم عليا 4 شهور ديال الكرا، وبنتي عندها العملية. ديال شنو؟ ديال العملية ديال الحلاقم، كيبقاو يحرقوها الركابي وداز لها الروماتيزم القلب، لانني كنت كنشري لها غير الدواء، كنت كنشري لها غير ديك اوميكسيل وداك الشيء، وكنت خدامه في الخياطة، انا عندي الصنعة ديالي سيدي، كنخدم في السورجي في طنجه، ودابا حاليا 4 شهور ما خدمتش، طلعت عليا 4 شهور د الكرا. بغيت نوريك الوراق اللي بغيت، او ما عندي في هنا نيت، هما عندي الصورة ديال الصدر عملتها في القرطبي، وعملت سميتو التحاليل في laboratoire، لان قالوا لي ممنوع تعملي التحاليل عندنا، ما كنديروش التحاليل عندنا، وقالوا لي ضروري تمشي تعملهم ب 450 درهم، وهيداك دبرتها مع السيدة باش نعمل لها. ودابا قالوا لي من دابا شي 3 ايام ولا 4 ايام نعيطوا لك باش زعما كانت تحيد الحلاقة، وانا غلبني الزمان السي الفقي، ودائما سبحان الله كنطلع معاك. هي يا ناسين، ها انا نوريهم لك. واخا لازم لا. وباهم فينا؟ باهم 100 عام دابا ونص باش مات، وخلى ليا جوج بنيتات. دابا راهما ناعسين خارين مع 8. فين هي الشهادة ديال الوفاة ديال بوم؟ خليتها في عند سميتو، عند العجوزة، ما بغاتش تعطيها ليا، حيتاش انايا مني طلقت منه صافي، يعني مني ما تخلت الوراق كاملين عندها، وخلى ليا بزاف د المسؤولية. يعني واخا كنبغيو يهضروا معاهم كاع ما كيهتموا بهم نهائيا، يعني بحال اللي ما مسوقيش لينا، يعني بحال اللي وحدانيين هنا في طنجه. انا امهم وانا باهم وانا كل شيء. والله الا ديما كنتبعك السي الفقي وكتخرج من فمك غير كلمات العسل، صراحة الله، يعني مؤمن وربي راه شايفك ولازم لك النور على وجهك. انا على قبل دي. انا من شر ما خلق. انا عارفه اللي كاين والله. راه واحد المشرار مني ما كاين، عما تقولي شي ديك الهضرة. لا لا لا، بالعكس بالعكس، والله راك انسان طيب، الله يرحم لك الوالدين. انا طلعت وما تردنيش تحت من السما ولا لقاتني الارض السي الفقي. الله يرحم لك الوالدين في هاد العواشر ديال الرمل. شنو هو المطلوب دابا اختي؟ شنو المطلوب؟ شنو هو اللي باغا دابا انت؟ شنو اللي محتاجه ليه؟ انا محتاجه واحد الماكينة زعما اللي تعاونوا معايا الناس، نشري ماكينة غير السورجي نبقى نعمل غير الخياطة. شحال دايرة هاد الماكينة؟ بشحال؟ ما عرفاش والله ما عارفه. انا صنايعيه، انا صنايعيه وعندي السورجي ياك، وانا شحال وانا خدامه على وليداتي. ايوا وتجمعت عليا 4 شهور الكلا، لانني بنتي هانتي انا كتشوف هاو معايا هاو. لا سيدي نوريك هذا التاريخ وكل شيء باش ما نكذبش عليك. ها انت كتشوف هاو معايا، انا يدي كيقفزون على الخلعة. هذا التحاليل. شنو هو داك الشيء؟ هذا التحاليل ها. سير شكرا. انت سيدي هذا الراديو ديال الصدر، وهادو ما هي التحاليل هاو. شوف اختي، سمعيني مزيان، سمعيني. انا نعطيك 10 ديال الدقائق ديال الوقت، هضري مع الناس في هاد 10 دقائق، حيت انا جيتيني في البداية ديال البرنامج وما غاديش نردك. ها هي 10 دقائق، هضري معاهم يعاونوك، هضري قول لهم شنو عندك. اسمح لي السي الفقي، الله يرحم لك الوالدين اخوتي. سيدي دابا انا عطيتك الوقت، هضري مع الناس، خذي راحتك. الله يرحم لكم اخوتي، الله يرحم لكم الوالدين. حسبوني اختكم وحسبوني اللي بغيتو، الله يرحم لكم الوالدين. عندي 4 شهور ديال الكرا وتغلبت، وعندي 2 بنيتات. الله يرحم لكم الوالدين لما تعاونوا معايا، الله يرحمكم وتمنيو. الله يعاونك. الله يرحم لكم الوالدين. انا بغيت غير اللي خلصت غير الكرايبات ما تنوض بنتي من الفراش، لانه قالوا لي 4 ايام غنعيطوا لك كوني واجدة، وانتم عارفوا كيحيدوا الحلاقة مخصه، يعني ما تاكلش بزاف، يعني ندي لختها الصغيرة للمدرسة ونبقى نجيبها انايا وبوحدي في طنجه، ما عندي لا حنين لا رحم من غيركم اخوتي. حنا راه مسلمين، الله يرحم لكم الوالدين، نبوس لكم يدكم ورجليكم. انا عندي 4 شهور د الكرا ب 1200 كريم، كريم ب 1200. الحمد لله. الله اكبر. المخفي المخفي، الله يرزقك الجنة. يدي كيقفزوا عليا والله. شكرا شكرا. شكرا مخفي، الله يحفظك، الله يسترك، الله ينورك، الله يرزقك اضعاف المضاعف، الله يمتعك بالصحة والعافية. الله يرحمكم. هاد السيدة راه مراة ما عندهاش ميت، توفي لها راجلها زوجها، عندها بنيتين وعندها بنيه وحده مريضه، وهي خياطة كدير الخياطة، وبغاتكم تعاونوها باش تشري واحد الميكينه باش تخدم على راسها، ما تبقاش هي تجي هنا تقول لكم عاونوني. علي الله يرحم لكم الوالد، بغيتي ماكينة السرج. شكرا المخفي، الله يسترك، الله ينورك. الله يرحم لكم في سبيل الله. ربي يسهل عليكم، الله يجعل ربي يسهل عليكم يا ربي الحبيب. الله يرحم لكم الوالد. عاونوها في سبيل الله. الله يرحم لكم الوالدين اخوتي. الناس اللي الله يرحم لكم الوالد، الله يعطيكم. الناس اللي تتهضر على حقوق المرأة، هذه راه مرأة، راه عاونوها حتى هي مسكينة، كان عندها راجلها، كان ما كانش تخرج تقول لكم اعطوني من ناكل ونعطوني هذا، ولكن دابا على حالة بنا ظروف، المرأة ملي كتموت لها راجلها وما عندها. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. انت يلا المخفي ديتي خبيزه كبيرة اخويا المخفي، الله يحفظك، الله يسترك، الله ينورك. الله يرحم لكم الوالدين، الله ييسر لكم في هاد العواشر ديال رمضان. الله ييسر لكم، الله يوقف معاكم، الله ينقي طريقكم من الشوك، والله يوقف معاكم، الله ييسر لكم. انا بغيت غير الماكينة واللي يعاوني في هاد 4 شهور صافي، ما خصني والو، والله ما خصني والو، والله ما خصني والو، خصني غير اللي يعاوني في هاد 4 شهور ديال الكرا الله ونجي. ينورك، الله يحفظك، الله يسترك، الله يفرحك. شكرا بزاف بزاف، كنشكركم كنشكركم من قلبي كاملين. السي الفقي، الله يجعل ربي يشد لك في الوالدة ويشد لك في صحيحتك. السي الفقي، راك عزيز عليا، راك عزيز عليا بزاف، وكنسمع كلامك كيخرج منهم اللي، الله يبعد على هذوك اللي فيهم الشر، الله يبعدهم عليك، الله يبعدهم عليك. السي الفقي، الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين لما تعاونوا معايا. انا خصني غير السورجي، خصني نجيب السورجي ونبقى نخيط للناس ونبقى نجيب التوابات من عند موالي الكراجات ونخدم حدا ولادي. راه عندي جوج بنيتات وطنجه صعيبة بزاف، راكم عارفين، راكم عارفين. بنتي كتقرا ليا دابا في السبعه، وحده كتقرا ليا في الثاني، وعندي غير وليداتي وانا بوحدي في طنجه، انا بوحدي مغربه في طنجه. الله يرحم لكم الوالدين، يتيمة الله سبحانه وتعالى. اقسم بالله وكندير لايفات وكنبقى كنلعب جوالات، قسما بالله، وملي كتجمع لي ديك 50 درهم كنمشي نخلص الضوء، قسما بالله العلي العظيم. وعندي جوج وراق الضو ما مخلصينش عندي في البسطه، وحق الله الا بغيتي نجيبهم لك تشوفوهم، تجيبهم لكم تشوفوهم الاخوان. الله يرحم لكم الوالدين، والله الا يدي كيترعدوا كيترعدوا. شكرا بزاف، شكرا بزاف، شكرا. الله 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 على المخفي الله. وانت الله يا يحفظك، راسي. الله يرزقك الجنة، جنة الفردوس. الله سبحانه وتعالى أن يحفظك في صحتك وأن يبارك فيك وفي عمرك، ونسأل الله سبحانه وتعالى يجعلك دائما نور على نور. الله يحميك ويحرسك بعينه التي لا تنام. الله يحفظك في السفر وفي الحضر. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلبك ونور صدرك وذهاب همومك وغمومك. اللهم يا فالق الحب والنوى، اعطي لأخينا هذا المخفي الكريم، الرجل الفاضل الطيب الكريم، ما نوى في قلبه وفوق ما نوى. فالله سبحانه وتعالى أن يديم عليك الصحة وأن يبارك لك في عمرك يا رب العالمين. يا ربي يا ربي، الله يرزقك كل ما ساهم في اي حاجه، الله يجعل ربي يسهل عليكم في هاد العواشر، في هاد العواشر المباركه. الله يجعل ربي يسهل عليكم وعلى السي الفقي، الله ينورو والله يشد له في الوالدة كما كيدير الخير مع الناس. الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين كاملين كاملين بكم كاملين بكم. انا ليا 4 شهور، شهر 9 وشهر 10 و11 و12، صافي ما خصنيش حتى حاجه. بلاتي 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 بلاتي، ناخذ واحد الكلمه، ما تهضريش. اخوان، الله يجازيكم بخير، هذا راه واحد الرسالة لكاع الناس اللي كتهضر على حقوق المراة، بان المراة عندها حقوق. هاد الناس، هاد العيالات اللي مساكن كيموت لهم الراجل، راه عندنا بزاف في العالم الاسلامي، عندنا بزاف ديال العيالات مساكن نهار تيموت لهم الراجل مساكن ما تيخلي عندهم لا حرفه لا مازال دايرة عندها مسكينه خياطه، وكي ما عندهاش امكانية باش تشري الماكينة ديال الخياطه. ولكن كاينين عيالات بزاف مساكن تيموت لهم الراجل، تيكون الراجل هو اللي هاز الدرب كامل. نهار كيموت الراجل، الموت راه ما كتكونش عالم عليها هذيك المراة مسكينه، كتكون مسكينه متكيه على ذاك الراجل. على نهار كيموت ما كتلقى على من تحت الراس، كتلقى على من تحت الراس. من نهارها ما عندها باش تجيب التقضيه، ما عندها باش تخلص الضوء، ما عندها، ما كتعرف منين تبدا، الاوراق كتخربق، كيخلي لها وليدات، وبعض الاحيان كيبقاو لها وليدات مرض، فكتهز مسكينه هي الحمل كامل. فراه هاد الانسانة اللي طالع معكم الان وحده من العيالات والنساء ديالنا اللي مسكينه توفى لها الراجل ديالها وخلى لها جوج بنيات، وحده فيهم راه مريضه. يعني راه هاد الانسان راه دايزه فيها الزكاه، دايزه فيها الصدقه. اي واحد عنده شي زكاة يعطيها لها في سبيل الله. اي واحد عنده يعني واحد القدر ديال الفلوس بغى يعطيها في سبيل الله يعطيها لهاد السيده. هاد الناس راه دايزه فيهم، وراه ربي سبحانه وتعالى ما غاديش يضيعكم. ربي سبحانه وتعالى ما يضيعك. واش عرفتي واش انسان، عرفتي شنو هي تكرم واحد الانسانة امراة ارمل ميت لها الراجل ديالها وجزتي وحيدتيها من الضيق وحيدتي دوك الوليدات من الضيق وفرحتيهم ونشطتيهم، راه ما عندها ثمن. راه الدنيا غتفنى، الفلوس غيساليو، غدا عند الله هادشي اللي غينفعكم وغينفعنا كاملين هو هاد العمل ديال الخير. كاين اللي قادر يدعم ماديا كيدعم ماديا، بحال هاد الناس اللي دعموا كاملين على راسهم هاد المخفي مسكين اللي صيفط ثلاثة الاسود. الله سبحانه وتعالى يحرم النار على وجهه ويرفع قدره وشأنه ويخليه ديما عالي الراس، ولا هاد المؤمنين كاملين يدعموا الله يحفظهم جميعا. يعني هاد الناس هادو راه ماشي هاد الناس، راه بغاو مقامهم في الاخرة، شراو مقامهم في الاخرة. هاد الناس راه غير بالقليل كتقدر تسعد، ماشي بالضرورة تصيفط هذاك الاسد. يعني الناس كتقدر تصيفط غير القليل، غير القليل كتقدر تفرح واحد الناس. فها هي امراة امامكم، حتى هي راه مسكينه، حتى هي كتقلب على حقوقها وباغا حتى هي بنيتها يكبروا، وباغا حتى هي تشوف بنتها داوا، وباغا حتى هي تشري واحد الماكينة تخدم على راسها. حنا بغيناكم تعاونوها في سبيل الله. الا نقدتوها، الا نقدتوا هاد المراة راكم نقدتوا دوك البنيات. اليوم ولينا كنشوفوا هاد البنات مساكن اللي تيخرجوا للطريق الخايبة، باش سببها اش؟ راه حنا عا كنجيو كنقولوا هادي عاهره، راه ماشي غا هاجي وقول عادي عاهره. شوف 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 مسكينه هذيك البنت منين دازت، شنو هما الظروف ديالها. حنا ما كنزكيوهاش، ولكن كنبغيو نقولوا نحطوا يدينا صبعنا على الجرح ونشوفوا واش هادشي منين جاي، منين راجع. هاد العيال مساكن اللي كيخليو لهم رجالهم البنات مساكن وولاد ما عندهم لا حنين لا رحيم، كتشوف راسها ما عندهاش باش تكسى وما عندهاش باش تشري العيد وما عندهاش باش تشري الدواء. اش غدير بالله عليكم هاد البنات؟ اش غيديروا لها هاد الام؟ اش غدير؟ فراه عندكم اجر، وهذه ايام مباركة اللي قادر يدعمها باي حاجة. انا غنزيدها واحد 5 دقائق زايدة، ها هي 5 دقائق زايدة، ها هي 5 دقائق زايدة اللي هضرت فيها. سيروا دعموها باش ما قدرتوا، توكلوا على الله. شكرا بزاف السي الفقي، شكرا بزاف، الله يجعل ربي يعطيك قصر في الجنة. كلماتك كتدخل القلب، واخا يكون الانسان ماشي غير مضرور، ولكن كترتاح القلب. اقسم بالله انا ما شوف، انا ما خصني والو، خصني غير 4 شهور الكرا تخلص وشي ماكينة على قد الحال. تدخل لولو، لولو خويا الاخ الكريم ديالنا لولو، هاد السيدة راه طلعت عندنا، جمعنا لها 127,000 وتنساعدوا معاها باش ما قدرنا. انا طالب مني ليك زعما الا كانت من استطاعتك وقدرتي تدعمها في الشاشة ديالها ورك على الشاشة ديالها، اعطيها ما تيسر لك. انا ما نقول لك والو. السيدة ميت لها الراجل ارمل وعندها بنتين، وحده فيهم مريضه، والسيدة بغات هي عندها واحد الحرفة ديالها كدير خياطة، وبغات تجمع واحد القدر ديال الفلوس تشري واحد الماكينة باش تبدا تخيط وتخدم على راسها وتخدم على بنيتها. فانا كنقول الا كانت استطاعتك طبعا تدعمها باش بما شئت، وخذ معنا وتشاركنا هذا الاجر هذا. وانا هذا رسالتي لاي داعم هنا، اي انسان هنا واي انسان بغى الخير يصيفط لهاد السيدة اللي يقدر عليه، اللي يقدر عليه، اللي استطاعوا. لا يكلف الله نفسا الا وسعها، اللي استطعتي تدعم بها السيدة دعم بها السيدة باش ما قدرت، قليل ولا كثير. الله يجعل ربي يوقف، يتقبل منكم ويجعلها في موازين الحسنات ديالكم. يلا الاخوان سيروا توكلوا على الله. الله يجعل ربي ييسر لكم. عاودي هضري، عاودي النداء ديالك، عاودي النداء ديالك. السلام عليكم اخوتي، معكم اسماء من طنجة، عندي 2 بنيتات، الراجل ديالي دابا يا عام ونص باش توفى، وكافحت عليهم، وقبل كاع مني كان في الحياة كنت كنخدم وكنتعاون مع الراجل ديالي، ما عمري ما قلت نكلس، ديما كنتعاون معاه، هو كان مسكين الله يرحمه خدام في البوطات، والحمد لله والشكر لله مني شديت الصنعة في يدي الحمد لله طاكيت على ولادي، وقفت مع وقفة رجل، يعني مرأة وراجل في أي حاجة. ولكن دابا هي حسيت براسي تغلبت عليا 4 شهور ديال الكرا، بغيت غير هاد 4 شهور ديال الكرا اللي عليا، وبنتي راها مريضة ليا. دابا عطاوني لمدة 4 أيام ولا 5 أيام غادي نديوها باش تعمل لها عملية، وراكم عارفين ملي غتخرج من العملية خلي الطاكسيات هادي تقال. وعييت وربي راه شاهد عليا وما غنقولش عييت، لان معايا الله ومعايا نتوما الجواد والمسلمين اللي واقفين في جنبي. اليوم طلعت وانا قلبي كيقفز عليا ويديا، حيتاش جاتني بحال الهيبه، جاتني بحال اول مرة غنطلع مع السي الفقي. وكنشكركم واحد واحد وبغيتكم تعاونوني، الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين، تشدوا بيديا وتنقذوني من الشوارع. الله يجعل ربي يسهل عليكم. اباكم انا ما خصني والو، والله ما خصني والو، كنلعب في اللايفات، كندير احكام وكندير فيديوهات في القناة ديالي، وديما كنلعب جولات باش كنسحب ديك 200 درهم وكنخلص بها الضو ولا كنشري لهم بسمهم الصبابط. والله ما عندي باش نتمشى في رجلي، كنخليهم هما يتمشاو في رجلهم. والله السي الفقي ما عندي ما نلبس في رجلي، كنمشي في الصندالات الميكا والتقاشر باش نديهم للمدرسة. اقسم بالله موفرة حياتي كاملة ليلو، ما بغيت نتزوج، ما بغيت ندير والو. يوسف خويا، الله يحفظك اخويا يوسف، والله يتقبل منك يا ربي ويجعلها في ميزان حسناتك. والله عندكم اجر عظيم والله العظيم. اي واحد دعم ولو بالقليل، راه اللي ما يعطيش من القليل راه ما يعطيش من الكثير. هذه راه بالتجربة. الله يحفظكم والله يستركم والله يجعل هذه الصدقات تكون تحميكم من كل حاجة خايبة. الله يجازيكم بخير، عاونوها باش ما قدرتوا. بقات واحد 40 ثانية وغنختم، 40 ثانية. الله يرحم لكم والدي، الله يجعل ربي يسهل عليكم. نخلص غير الكرا وخصني شي ماكينة ديال السورجي نخدم غير قدام ولادي باش نبقى حاضيه ولادي. راكم عارفين بوحديتي، راكم عارفين. عالي، الله يحفظك والله يسترك والله ينورك والله يفرحك، الله يرفع قدرك وسعرك اخويا علي. الله يسهل عليكم كاملين اللي معنا كاملين. والسي الفقي الله يرحم لك الوالدين ويشد لك ديك الوالدة في هاد العواشر ديال رمضان. والله الا راه خوتكم راه نتوما عارفين اللي كاين، اللي كيمشي للراجل وكنكون بوحديتي راكم عارفين. والحمد لله والشكر لله على اي حاجة. انا فرحانة اليوم حتى طلعت معاك والله العظيم. شكرا بزاف كاع اللي ساهم واخا بغ وردة. انا كنشكر اي واحد كيعطيني هنا واخا غير وريضه. انا ديما كنلعب جوالات والله. شكرا، شكرا بزاف، شكرا، شكرا. الله يرضى عليكم والله يوقف معاكم، الله يرضى عليكم والله يسهل عليكم كاملين في هاد العواشري ولا وجه بناتي. ما ديروش بوجهي انا، غير بوجه بناتي صافي، ما خصني والو والله الا مضحيه على قبلهم. خالد خويا الله يحفظك وجه الخير، الله ينورك خالد. الله ينورك اخويا العزيز، الله يفرحك، الله يفرحك اخويا خالد. اخوان انا زدت 5 دقائق، انا زدت اخر 5 دقائق، اخر 5 دقائق انا زدتها. شو اخر 5 دقائق؟ نتمنى توصلوها ل 200,000، اتمنى، قلت اتمنى. إن وصلات داكشي اللي بغينا، ما وصلاتش ما عندنا ما نديرو، حنا النية ابلغ من العمل. حنا درنا 5 دقائق ديال الوقت. نتمنى من القلوب الرحيمة، السيدة راه ميت لها الراجل وعندها جوج بنيات، وراهم البنيات ديالك، وراهم عندها جوج بنيات وحده فيهم مريضه. خالد اخويا الله يحفظك ويتقبل منك ويجعلها في ميزان حسناتك اخويا خالد. يخلى لها جوج بنيات مساكن، جوج بنيات، هاد جوج بنيات مساكن، ها هما جوج بنيات مساكن. لا غوي لا فغي، الله يفرحك العزيز. ها هما خلى لها جوج بنيات، وهي راه خياطة، هي المهنة ديالها خياطة، وبغاتكم تعاونوها، عندها تجمع لها 4 شهور الكرا وتجمع لها، والبنية مريضه خصها الدواء. وكتعرفوا المراة قلت لكم ملي كيطلق لها الراجل راه كتعاني الصعوبات، خاصة المراة مسكينه ما كانت تعرف دير حتى حاجة. فعاونوها، شوفوا في هذيك المراة اللي ضعيفة واللي عندها جوج بنيات اللي هما عرضه لواحد الناس شوية صعاب. فرحمتو عارفين حنا عارفين شوية المجتمع كيفاش داير، البنات باقيين صغارات خصهم يداووا، خصهم يتمتعوا بالعيش الكريم. عاونوهم، عاونوا هاد المراة باش ما قدرتوا، قليل ولا كثير. توجد هذوك البنيات مساكن اللي مسكينه وحده فيهم مريضه، وفي هاد السيدة حتى هي باش تكون مع هذوك البنيات بغات تشري واحد المكينه، تعاونوا معاها في سبيل الله. كل واحد يعطي واحد اللي قادر عليه. انا تنقول ما تكلفش على راسك، داكشي اللي قادر ديرو ديرو. ها هي ورك على الشاشة ديالها وصيفط لها. الله يرحم لكم الوالدين، كنشكركم من قلبي، الله يرحم لكم الوالدين. باقا 2 دقائق. الاخوان. الله يجعل ربي يسهل عليكم، الله يجعل ربي يفرحكم كما فرحني السي الفقي فرحوني، الله يجعل ربي يفرحكم. انا نبقى وحده جنب ولادي نخدم قدامهم، انا خصني غير نخدم قدامهم، مبقاش نبعد عليهم حتى العوامه ولا حتى الزنايه، وكنسورت عليهم كل واحد فين كيمشي ما كنعرفش شنو مال ولادي، وكنبقى مشطونه عليهم. الله يرحم لكم الوالدين، هادشي اللي بغيت منكم. انا شحال وانا كندمر على ولادي، زعما صراحة الله ودفنا حياتي، انتم كتشوفوا بقيت بلا زواج بلا حتى حاجة نقبل ولادي. انا شوف. الله يرجع. خليل لولو لولو، اعمل البركة يا لولو، اعمل البركة عند هاد السيدة، ولو شي حاجة اقل من اسد، ولو اللي قدرتي، ولو اللي استطعتي ديرو دير، الله يفرحك. الله يجعل ربي يفرحكم. لولو. الله يجعل عليكم، الله يجعل ربي يسهل عليكم يا ربي الحبيب يا ربي، الله يجعل ربي يسهل عليكم يا ربي، الله يجعل ربي يفرحكم، الله يجعل ربي يوقف معاكم، الله يجعل ربي يفتح عليكم ابواب الخير في هاد العواشر ديال رمضان. والله العظيم الا عتقتوني غير انا وعتقت ولادي، راه عندكم شي حاجة كبيرة عند الله. هادشي اللي بغيت، ما في والو، انا بوحديتي والله العظيم، والله العظيم وما احترم راسي. خالد شكرا اخوك، شكرا، الله يفرحكم، شكرا والله ربي اللي غادي يجازيكم. عرفتي شنو؟ واحد الانسانة مراة ميت الراجل وعندها جوج بنيات وحده مريضه، وجيتي وحيدتيها من واحد الضيق، راه ربي هو اللي غادي يجازيك، والله العظيم الا اجرها عند الله عظيم، اجرها عند الله عظيم وكبير، وراها عمل يفرح رب العالمين، يفرح الله تبارك وتعالى. راه الله غيفرح بك هذه الليلة، غيفرح بك بهذا العمل اللي درتيه مع هذه المراة، انك خرجتيها من واحد الضيق. شو ربما تنعس ما غتنعش، انسانه عندها واحد المسؤولية ديال البنات، كتقول غدا شي ياكلوا، شي غيمرضوا ليا، باش غنداويهم، اش غنلبسهم، اش غادي، يعني راه هم كبير، كنتي سبب باش حيدتيه عليها. واش الله غادي يضيعك؟ حاشا ومعاذ الله، ان الله لا يضيع اجر المحسنين. شكرا بزاف، شكرا السي الفقي، شكرا السي الفقي، عمري ما نسى لك خير. ولادي ان شاء الله غدا غيفيقوا، والله حتى غادي نفرحهم ونقول لهم شنو غدا معاك، اللي مريضه غدا معاك، كتقرا ليا مزيان، ولادي كيقراو ليا مزيان ومحترمين، انا محترمه راسي وعارفه راسي شنو كندير. والله شوفوا غير الفيديوهات ديالي وكنبقى في ال live كنلعب هكا جولات، ما كيجيني والو، والله ما كيجيني والو، كنقول لا اسماء ما تيأسيش، اسماء بقى مستمرة ما تهبطيش من الجولة، بقى كتلعبي، وملي كتجمع عليها هدايا شي بركة كنبقى نجبدها، يعني في ظرف 4 السيمانات الصهير، شوف عيني كيفاش ولات، كنسهر بزاف في ال live باش نجبدها ونخلص بها الضو ولا نشري لهم بها شي حاجة. وهذا ما كان، راكم عارفين المتطلبات ديال المواول، كتقول لك تشري ال goûter وصحاباتي كيجيبوا دانون وهادي، وكتبقى فيا. كملوا لها خطوط 200,000، كملوا لها 200,000، كملوها لها، كملوها لها، بقات لها 12 K، كملوها لها، ما بقالهاش بزاف، يلا كملوها لها في سبيل الله، الله يفرحكم. بقات لها 12 K، كملوا لها 200,000، يلا بقات لها 12، 12 K، 12,000 نقطة، يلا واحد ولا جوج يتعاونوا عليها، الله يفرحكم. الله يفرحكم اخوتي، الله يجعل ربي يسهل عليكم، الله يجعل ربي يسهل عليكم بالعواشر. انا لا حياتي غير 4 شهور بالكرا وشي ماكينة هيدا يا صافي، غادي نولي مرتاح وغادي نشوف راسي مرتاحة. والله ما كنعس، والله ما كنعس السلفق، ما كنعسش نهائي، كيجينيش النعاس والله السي الفقي، ما كيجينيش النعاس لانني وليت هازه بزاف الحاجات. والله انا كنسهر في اللايفات والله الا. تطواني شكرا اخويا تطواني، الله يفرحك العزيز، الله يفرحك. تطواني شكرا، الله يعزك، الله يجعل ربي يسهل. والله العظيم الى الامة ما زالت بخير، والله الا الامة الا مازال، والله الحمد لله مازال الناس فيها خير. شي مازال من كتطلع واحد الانسانة تبكي وتتلقى منها، تتلقى منكم تفاعل وكتجاوبوا مع المرضى وتعاونوهم وتفرحوهم راه الناس فيها خير. 76 خويا، شكرا شكرا اخويا. الناس راه فيها خير، والله الا الناس فيها خير. الله يحفظكم والله يستركم والله يبارك فيكم. محمد شكرا. كوكي شكرا. لوكي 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 صديقي الغالي لوكي، اضغط على الشاشة ديال هذه المراة، ارسل لها، شوف اسمعني، ارسل لها شي هديه جميلة كنتي غترسلها لي انا، ارسلها لها هي، انا مسامحك. شي هديه جميلة. هذا داعم ديالي من السعودية، سعودي كيدخل عندنا، راجل طيب. انا كنقول لك اضغط على الشاشة ديال هذه المراة، ارسل لها شي هديه جميلة جدا. ها هي سير لاغي. شكرا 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 لاغي. إيه الله يحفظك خويا العزيز، الله يفرحك، الله يتقبل منك والله ينورك والله ييسر امرك يا ربي. ها هي ضغطوا على الشاشة ديال هنايا ودعموها باش ما نكملوا لها ديك ال 200,000. يلا الله ييسر لكم، الله يجعل ربي ييسر لكم، الله يجعل ربي يوقف معكم، وعمري ما غنسى اي واحد ساهم باي حاجة. الله يجعل ربي ييسر لكم، الله يجعل ربي يوقف معكم، الله يرحم لك الوالدين. شكرا هامة، شكرا. الله يجعل ربي يوقف معك، الله يجعل ربي يسهل عليكم كاملين، والله يعطيكم شي خبزه ما شافوها عيني ما عجنوها يدي. الله يجعل ربي يسهل عليكم في هاد العواشر ديال رمضان، الله يجعل ربي يوقف معاكم السي الفقي وكاع الناس اللي معاك هنايا في اللايف، والناس الظريفين والناس الزوينين، الله يجعل ربي يعطيهم الجنة ان شاء الله كما عتقوني وعطوني هاد البركة. الله يجعل ربي يعتقهم من النار يا ربي الحبيب وتوقف معاهم. الله يجعل ربي يسهل عليك. لا لا، دير واحد الكلمة شكر لهاد الناس اللي عاونوك، شكريهم. خوتي الحبايب، انا كنشكركم من قلبي، ومع هاد السيدة اليتيمة ووليداتها يتامى كتخرج الدعوة من القلب، وربي راه شاهد عليا. الله يجعل ربي يسهل عليكم، والله يوقف معاكم، والله يعطيكم ما تمنيتو، واللي في قلبه شي حاجة يا ربي يا ربي تعطيها ليه، يا ربي تسهل عليه، يا ربي يا ربي الحبيب. كاع اللي ساهم معايا في هادشي هذا وعطاني اي حاجة واخا تكون صغيرة ولا كبيرة، الله يجعل ربي يوقف معاكم وينقي طريقكم من الشوك، والله يجعل ربي ييسر لكم الامور، والله يجعل ربي يعطيكم ما تمنيتو ويخلي لكم والديكم ووليداتكم وكاع الناس اللي زوينين في حياتكم. الله يجعل ربي يوقف معاكم، الله يجعل ربي ييسر لكم يا ربي يا ربي كما تعاونتوا معايا في هادشي هذا على قبل ولادي، الله يجعل ربي ييسر لكم. وانا فرحانة بزاف حيت طلعت مع السي الفقي، والله راني فرحانة بزاف. الله يرحم لكم الوالدين، رانا دايرة غير هاد القناة هادي باش كنترزق فيها الله، وكنلعب جولات محترمين وفيديوهاتي محترمين، والحمد لله الحمد لله على اي حاجة. كنحمد ربي وكنشكرو، وغنبقى دائما نحمد ربي ونشكرو. شكرا بزاف على هاد البركة اللي عطيتوني، كنشكركم من قلبي، وما عمري ما غنسى هاد الفرحة، واخا تكون قليله ولا كثيرة عمري ما ننساها، والله ما عمري ما ننساها الصراحة. انتم كتشوفوا انا دفنه راسي بلا زواج بلا والو، حتى ولادي باقيين صغار، محترمه راسي بزاف بزاف بلا ما نقول لكم، راه انايا في شكل العقلية ديالي والله، والحمد لله. الله ييسر لك الامور، وان شاء الله ربي يوفقك. تبارك الله عليك. السلام عليكم. سلام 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 سلام. دقيقة. اكتبي F سؤالك F اي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. بخير؟ الله في قلبك. Coucou. Coucou. Coucou bébé. كنبان؟ كتباني. بخير؟ لاباس. حطي لي التليفون في الطبلة، حطيه، ما بقيش هزه في يدك. بلاتي عطيني هادي بلاصة. دابا مزيان. انت فايته طالعه معايا ياك؟ اييه. هي وشنو؟ ما سهلش الله. ولفتي ال canapé. هبطيتي صدرك بحال داك الموتور ديال لي ركاط ديال المازوط، ملي ما كتنوضها على الصباح كدير. شبعانه كارو.